سلام حبيبتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير على خير. اليوم فيديو جديد ووصفه جديده. اليوم عندنا الحمله حلو بزاف، سهل وبزاف بنين بمكونات بسيطه. نتمنى انكم تجربوها. نروح لطريقه التحضير مباشره. الوغ في هذه الوصفه انا عندي 3 كيسان ماء، وعندي مورفه صغيره تاع زبده، وعود تاع القرفه، وعندي نص فنجان تاع مزهر. نحطوهم في هاد المكونات 3، نحطوها على نار، نخلوها حتى تولي تغلي كما راكم تشوفوا هنايا. ومن بعد كي تغلي مليح نزيدوا لها كاس تاع السكر. هذا الكاس تاع السكر نبقى نخلط فيه، ومن بعد نزيد نخليها حتى تعقد لي وشو تغلي. كي نشوفوها غلات مليح مليح نزيدوا لها هذيك الزبيب والعينه والمشماش، ودرت لهم شويه لوز. نبقى نخلط في هذه المكونات مليح في نار تكون قليله بزاف وحتى تولي تعقد. كي ولا ما عقدتلكش زيدي لها شويه سكر وخليها طيب براحتها. وحبيت نقول لكم هذه وصفه اليوم، ان شاء الله تعجبكم، نتمنى انكم تجربوها. وما تنسوش ديروا لايك للفيديو وسبسكرايب. اتهلا في روحتكم وصحتكم، ينعاد عليكم بالصحه والهنا ان شاء الله. سلام.